عم بي اختها مدري ايش نوعها. اللهم شتتهم يا رب. كيسي غمازه وبيضه ما هي. اللهم شتت شملهم. اللهم انشر أفئدة المستضعفين. اللهم سقط طياراتهم. بعدها بتقصح وين اللي عليها هيك ليك الطلقات يعني ليك قديش في مسافة من بعضها هيك. خلاص سليم كله سليم. شك ليك شك. هاي هيك. لك رورو نزي. ليك ال 23 حرام. يا بدري يا بدري يا بدري.